السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله نحضر معكم حريشات صغار، ان شاء الله غيصدقوا لكم، غير تبعوا الطريقه. نبداو على بركة الله. عندي هنايا 4 الكيسان ديال السميده قياس العنبه، وكل واحد على حسب الكمية اللي بغى. عندي هنا معلقه ديال السنيده وشوية الخميره تاع الدار. كيف ما كتشوفوا معايا، ناخذ خمارة، نخلط هادشي مزيان. منين نخلطو دابا غناخد نص كاس تاع الزيت، ولا بغيتو ديروا الزبدة تضيفوها حتى هي، غير تخلطوا الزبدة والزيت تعطيكم نص كاس. نبسبس بها هذيك السميده كاملة كيف ما كتشوفوا معايا، نبسبسها مزيان حتى تخلط لينا كاملة بالزيت. دابا غناخد كاس كبير ديال الحليب، ما عندكمش تضيفوا غير الماء، غنزيد عليه تقريبا نص كاس تاع الماء. كيف ما كتشوفوا واخا عمرت الكاس غنضيف غير نص كاس، هو اللي غيخلط ليا هاد الكمية، وما كنعجنهاش، غير كنخلط بصباعي كيف ما كتشوفوا معايا، غير كنخلط صافي. مني خلطتها مزيان غنخليها تتشرب، تشرب ليا داك الماء بينما تسخن ليا المقله. انا راه دابا درت المقله تسخن، هانتوما كيف ما كتشوفوا غير نص كاس لا غير ضفت. دابا كناخذ هذاك ال moule ديال الحرشه، وكناخذ واحد الكمية كيف ما كتشوفوا معايا، وندير شوية ديال السميده باش ما تلصقش ليا، وندير هذيك الكريصه اللي خدت، ونعاود نوضع فوق منها السميده ونقرصها. هنا عندي غير moule واحد هو اللي كنبقى خدامه به كيف ما كتشوفوا. غنحيدو غنوضعو في الجهة الاخرى، ونبقى غادية نفس الطريقة، ندير السميده الرقيقة، نحط الكويره ونقرص، نبقى غادية بها هكاك حتى نكمل. راه كتجي زوينة وهشيشه، غير جربوها صافي. نبقى غادية ندور بها بحال هكا ونكمل. كناخذ قريصه راه تكون شوية كبيرة، ونبقى انا نعاود نقرصها باش ما تلصقش ليا صافي. وغنخليهم يطيبوا حتى يبان لينا الوجه ديالها نشف. مني كتنشف من الفوق كيبان لكم راه نشفات صافي، عرفوها انها راه طابت. دابا غنبدا نقلب، واللي بانت لكم باقا ما طيباش راه كتخليوها عاوتاني كترجعوا تقلبوها، كتخليوها حتى طيب وكتعاودوا ترجعوا تقلبوها باش طيب لكم. نبقى غادي على هاد الطريقة. هانتوما دابا هادو نشفوا والاخرين باقي ما نشفوش ليا، غنخليهم حتى ينشفوا على خاطرهم ونبدا نطيب. ها هي دابا ملي طيبتها كنقدمها لكم بالصحة والعافية، ونتمنىكم تدعموني البنات، والله يوفق الجميع يا ربي. بصحتكم، مرحبا بكم.